صباح الخير البنات، صباح الخير الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صباحكم مبروك، تصبحوا وتربحوا ان شاء الله بالصحة والسلامة والرزق والتيسير. كي دايرين الحباب؟ كي دايرين المشاهدين ديالي؟ صباح الخير عليكم، كنتمنى ايامكم دائما تكون زينة. وتحية للمتتبعين ديالي والمتتبعات ديالي اللي كيدخلوا عندي وكيكومونتيو لي، مرحبا بكم في القناة ديالي. وتصبحوا تربحوا روتينات هدى البسيطة مع بنياتها كتشاركوا معكم دائما اختكم هدى. الروتينات ما كاينش الخروج الخوت، غير الروتينات الخوت والطابليه. ها انتم toujours طابليه، شوف هي غادية. المهم اختي راني درك راني في بيت النعاس، راكم عارفين بيت النعاس عندي على الجرده. وتحية لكم، تحية كاع المغاربة اللي كيتفرجوا فيا. المهم اختكم هدى راني درت لكم مقدمه درك في البيت، لحقاش الخوت جمعت الفراش. وتحية لكم، كنتمنى ايامكم دائما تكون زينة بالصحيحه والسلامة والعواشر مبروكه. يدخل عليكم هذا سيدنا رمضان بالرزق وبالتيسير، وباش ما تمنيتو كل حاجة ان شاء الله زينة في حياتكم. ان شاء الله ربي يسهل عليكم. ودعيو مع الوالدة ديالي ان شاء الله بالشفاء العاجل ان شاء الله، وجميع امه سيدنا محمد بالرزق والتيسير. اختكم هدى راه انتم عاد ما جبدتش الطبلة، ما جمعتش الطبلة، ما جمعتش الطبلة، بيتا كنموت. ما نشكيش عليكم الخوت، راه كل واحد عنده همو الخوت. المهم تحية لكم. الا تشوفوا بنادم هكا، ولكن الخوت بديك الطيحه اللي طحت هذه واحد اليومين، تعرف كلشي جنبي كيحرقني، ما شكيت عليكم. المهم هانتوما معايا الخوت، غادي نمشي نجمع الفراش تاع بنتي هنايا، وغادي ندير الماشينه تخدم، وغادي نغسل المواعن، وغادي نشوف شنو غادي ندير الغدا. نمشي نفتش في داك الفريغو، بعض المرات كنرمي شي حاجة نشوف. المهم راكم عارفين بناتي فاقعيني، ما كياكلوا حتى شي حاجة، هكا سقاطه ولا شي ساندويتش ولا بحال الخضرة ولا شي حاجة، والله ما كياكلوها. المهم هانتوما معايا، وغادي نمشي نشطب برا يا خوت، راه التراب كان البارح. وتحية لكم و les likes لهذا الفيديو، وبارطاجيو معايا القناة ديالي للحباب والاقارب والخوت اللي متابعيني. وغادي نجيو اختي السيبوره باش نصور معكم. وصباحكم مبروك على الحباب. المهم البنات انا غادي نجمع هنايا، جمعت ليه في البيت، دابا باقي لي غير هنايا الخوت. هانتوما غادي نحيد السرجم. صافي ايوا انتي قعدي في بلاصتك. وتصوموا تعاودوا الخوت. هانتوما الحباب هادو كنديرهم غير من هنايا. صافي راني شاعله الضو اللي ضويها عليكم. المهم البنات انا غندير الماشينه تخدم ونخرج هذا. البنات صافي درتها تخدم الخوت، كنت دايرة لها liquide. دابا البنات هنايا غادي نرجع هنايا، هادو راهم قادين، هادو غادي ننفضهم كلهم مليح، نطفيو هذا كيتفرج فيه حتى واحد. نديرو شوية سورة البقرة تعطينا ربي الرزق. نتوما عرفوا يا البنات يا بنات، هذه سيمانه ما عجنت، والله الا سيمانه ما عجنت. المهم هذوك الكوبيرتات اللي راهم هي كتشوفوهم، هذوك اللي كنتغطاو بهم انا وبنتي الصغيرة، كلشي غنخرجوهم للشمس نقيين. واش كاينه شي وحده غتصبنط الفراش وتخرج عاوتاني تشوش انا. المهم تعرف هذه شحال ما عجنت الخوت، والله زعما الصراحة العجينة كتشد، ما غاديش نعجن عندي الخبز. اي حاجة بسيطة راني كنشاركها معكم. كنمسح الطبلة ونخرج داك الفراش يتشمش. المهم البنات انا غسلت هنايا المواعن، غنفوت هنا على الثلاجة شوية صافي الخوت، وغادي نفوت على هاد البلاكار هذا. ال machine غتكمل نطلعها من السطح. كان عندي واحد شوية الكفتة الخوت كنت شريتها باش ان شاء الله يا ربي احيانا نعمرها في الورقة تاع الفيلو ونديرها سيدنا رمضان داك النهار الاول ان شاء الله. ولا كتب الساعة درك غادي نديرها الخوت، الطياب ما كان ياكلوش، غادي نديرها طاجين وقيله. راكم عارفين الثلاجة باليدين. دابا البنات هادو كل مرة كنقول غادي نبنتلهم، ان شاء الله غادي نبنتلهم قبل رمضان. يلا نبقاو يا خوت لحقاش كاين بين الوسخ. هو كيطيح فيهم داك الوسخ. انا كان الخوت غادي نشر الكسوة نضربها بواحد السيقه كيقولوها وغادي ندير الغدا. انا غير البارح مسحتهم. غير وجد رمضان بحال رمضان غادي يهرب الخوت، طلبوا غير الصحة، طلبوا غير الصحة الخوت. غادي نمسح هذه ونولي نعاود لهم. المهم البنات انا درت الماء تاع الصابون، الماء تاع الصابون باقي هنايا، وما هذا حتى كي كيقعد طرود الزمن. الشطابه تهرست لي مصيره بحالي هاد الشطابه. يا البنات يا بنات يا بنات واحد جافيل هكا هذا هنا كندير الطابيه. انا لابسه واحد الصنداله قاصحة باش ما تزلقنيش. داك النهار هنا طحت الخوت، ماشي هاد الجنب راه كيحرقني. ماشي نهار عاد ما كملتش. نسحب هنايا كملنا معايا شوية بصح. المهم البنات الغدا ديال اليوم اخوتي راني درت هنايا هذا درت هنا البصله مع عطرتها شوية، درت لها شوية القرفه مع فلفله الخوت، درت لها الماء خليتها تقلب، درت لها الماء. راكم عارفين هنا هاد الماء سمحوا لي هذه غير بطاطا قشرتها ومطيشه، مطيشه ما بقاليش الخوت، بقاو لي واحد 3. غادي ندير طاجين بالكفته والبطاطا وهذا. هذه كنت جايبها باش نعمر بها خوتي، هذا كيقولوا له البريوه تاع الخو، الورقة تاع الفيلو. ايوا هذه بطاطا شربتها الخوت، انا بها دابا حتى طيب نحس بها طابت، ونرول الاول الكفتة وندير مطيشه صافي الخوت. وغادي ندير واحد السلطة بالبنان والتفاح والفريز الخوت. قالك الفريز راه فيه المرض، ايوا اختي انا بنتي بغات تهبل على الفريز، غادي نغسلو مزيان نفركو ونديرو لها سلطة الخوت. وغادي ندير واحد السلطة عاوتاني. وهذا هو الرزق تاع هذا النهار الخوت. مطيشه اللي ما بقاتليش، كلشي خماش، كلشي رميتها. ها نتوما حاشاكم، نتوما كلشي رميتها. وها نتوما معايا قبلوا على الفيديو ديال هذا النهار الخوت. بنات انا لويت هنا الكفتة، ها نتوما انا كما يقولوا درت القزبر والمعدنوس باش تجي بنينه. صافي وجدت السلطة، انا غادي نقشرها الخوت. المطيشه جبرتها لتحت الخوت، ما بقاتليش مطيشه. صافي هنايا مطيشه مازال ما درتهاش، ها هي رميت غير البطاطا. نتوما اللي طيب مزيان هاد البطاطا، عاد نرمي لها la sauce وفي التالي نرمي لها كفته. صافي هنا الفريز ديالنا ها نتوما غسلتو دابا رقدتو. غادي نديرو سلطة مع التشينات، جوج التشينات، ثلاثة تفاحات، اربعة البنانات الخوت. غادي نديرهم سلطة ونزيد معاهم دانون وسنيده. نديرو يا اختي، نديرو دابا باش نخليها نص ساعة ديالنا يطلق هذا الماء ديالو باش يجي بنين الخوت. المهم البنات هذا هو النهار ديال هاد اليوم، شاركتو معكم، كنتمنى تقبلوا عليا ولا like الفيديو. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. هو الطويجين ديالنا يا البنات، هانتوما جاية سلام. غادي نخرجوا نتغداو في الجرده. المهم انا غير وريتكم مازال ما مستفاش. وهنا درت السلطة هانتوما، وهذه السلطة تاع ال fruits. المهم والخبيز ها هو الخوت، هانتوما الخبيز، هانتوما هذا راه مشري الخوت، ما عجنتش حتى نشارك معكم. وهانتوما معايا حتى قلت هانتوما معايا. بسلام عليكم الحباب، حتى la vidéo الجاي ان شاء الله.